هجوم الأرضي، الثغرة التي قصمت ظهر هتلر وكادت أن تقلب مسار الحرب العالمية. عندما تحشر قطا في الزاوية فسوف يهاجمك وكأنه أسد، وعندما يضغط أحد الأطراف على خصمه فسيلجأ الخصم لأصعب الخيارات وأقساها لأنه يكون قد خسر كل شيء. في نهاية الحرب العالمية الثانية ضغطت دول الحلفاء على دول المحور كثيرة وألحقت بها الخسارات واحدة تلو الأخرى، حتى باتت المعارك تدور على أسوار ألمانيا النازية، وجيوش هتلر لم تعد تقوى على صد الهجمات. وبحسب القاعدة الأضعف في القتال فإن الهجوم خير وسيلة للدفاع، لذلك أمر قائد دول المحور إيدولف هتلر بانتقال قوته من وضعية الدفاع لوضعية الهجوم عبر هجوم هو الأوسع في الحرب العالمية الثانية، يستهدف 3 محاور لجيوش الحلفاء. الحاجة للهجوم. الزعيم الألماني إيدولف هتلر أحس بأن جيوشه ما تزال قادرة على الدفاع عن ألمانيا بنجاح في المدى البعيد، وذلك إذا ما استطاعوا بطريقة ما تحييد الجبهة الغربية في الأجل القصير. كما اعتقد هتلر بأنه قد يكون قادرا على تقسيم الحلفاء وإقناع الأمريكيين والبريطانيين على رفع دعوة منفصلة للسلام مستقلة عن الاتحاد السوفيتي الذي يهاجم من جهة أخرى، وذلك بعد أن تعرضت قوات ألمانيا النازية لانكسارات عديدة على الجبهة الغربية، خسرت خلالها مناطق شاسعة لحساب قوات الحلفاء. ولوقف الزحف باتجاه المدن الكبرى في الرايخ الثالث أمر هتلر بشن عمليات بودنبلات وغراف وفيرونغ، وتهدف العمليات العسكرية الثلاثة ضد القوات المهاجمة لشق صفوفها والالتفاف عليها وإعادة السيطرة على مقاطعة أنتويرب في بلجيكا والقضاء على الجيوش الأمريكية والبريطانية بعد تطويقها لإجبارهم على عقد هدنة أو اتفاق سلام كما كان يخطط. تفاصيل العملية. فاجأ الألمان الجميع بالهجوم في منتصف الجبهة الغربية بطول أكثر من 100 كيلومتر من غابات الأردين الشائكة التي لا تحظى بدفاع جيد من قبل الحلفاء، وذلك لاعتقادهم باستحالة اختراق الألمان عبرها لسوء مسالكها وندرة الطرق وكثرة العوائق الطبيعية، فكانت تقع في الفاصل بين تمركزات الجيشين الأول والتاسع الأمريكيين. ورغم أن الخطة تبدو غير متوقعة نظريا، إلا أن الكثيرين من الجنرالات الألمان اعترضوا عليها بشدة، ورأوا أنها مقامرة بالقوة الرئيسة التي يمكن استغلالها في الدفاع عن العمق الألماني بفاعلية، وذلك لمنع سقوط الوطن. لكن أصر أدولف هتلر على تنفيذ الخطة، ورمى باعتراضات قادته عرض الحائط كعادته الأثيرة طوال الحرب. فجر 16 من ديسمبر عام 1944 بدأت القوات الألمانية هجومها عبر التمهيد بقذائف المدفعية الثقيلة باستخدام 1600 قطعة مدفعية على امتداد 130 كيلومترا. كذلك تسللت وحدات القوات الخاصة الألمانية خلف خطوط الحلفاء في منطقة الهجوم، وقاموا بالعبث باللوحات الإرشادية على الطرق والاستبدال ببعضها لوحات مزورة تدل على اتجاهات خاطئة، وذلك لتضليل قوات الحلفاء وتشتيت بعضها. كما قاموا بقطع خطوط الهاتف حتى لا يتسنى لخصمهم الاستفادة منها، وقام مظليون ألمان يجيدون الإنجليزية ويرتدون ملابس عسكرية أمريكية بالإنزال خلف خطوط الحلفاء وخداع السكان المحليين وبعض قوات الحلفاء والاستيلاء على مواقع وجسور حيوية وقطع طرق الإمداد الحيوية. وخلال 3 أيام من التمهيد الناري والتقدم البطيء للقوات النازية التي تمكنت من أسر لواءين من أصل 3 ألوية من فرقة 106 مشاة ميكانيكية الأمريكية وقتل معظم أفراد اللواء الثالث، عندها ساد اعتقاد لدى الألمان أنهم تمكنوا من تقسيم قوة الحلفاء. فأمر هتلر بتطوير الهجوم والتقدم نحو ميناء أنتويرب
بهدف السيطرة عليه وقطع الإمداد عن قوات الحلفاء ومحاصرتها بين قواته من جهة وبحر الشمال من جهة أخرى، والعمل على ضرب خطوط الإمداد للحلفاء بين بلجيكا وفرنسا لكسب الوقت إلى حين بسط السيطرة النازية بالكامل على بلجيكا. ولتشتيت دفاع الحلفاء عمل الألمان عندما اقتربوا من قوات الحلفاء على تسريب معلومات مضللة تفيد بأن القوات الألمانية تتخذ وضعية الدفاع وليس الهجوم. كما تمكنوا من نقل دبابات أمريكية وبريطانية كانوا قد استولوا عليها مسبقا مع مقاتلين ألمان بزي أمريكي إلى نقاط التماس مع قوات الحلفاء، وأنشأوا نقاط عبور كانت توجه قوات الحلفاء نحو مسارات خاطئة. معركة الثغرة. استغل الألمان حالة الطقس البارد والمثلج الذي يناسب قواتهم أكثر ما يناسب قوات العدو على القتال، ولمعرفتهم العميقة في جغرافيا المنطقة اعتمد الألمان تكتيك التقدم الليلي، والذي ساعدهم كثيرا في اختراق غابات وجبال الأردين، ونجحت القوات الألمانية في التقدم لعشرات الكيلومترات باتجاه هدفها الأول، وهو الوصول إلى نهر ميوز وبسط سيطرتهم على الجسور المائية والتقاطعات الرئيسية والطرق الهامة في تلك المنطقة. وصلت القوات الألمانية إلى مقاطعة باستون وقامت بفرض حصار خانق عليها بعد 8 أيام فقط من المعارك، وقامت بتنفيذ مذابح ميدانية بحق الآلاف من أسرى الحرب الذين استسلموا خلال عملية التقدم باتجاه باستون. الهجوم الألماني غير المتوقع كما وكيفا تسبب بحالة من الارتباك الشديد لقوات الحلفاء، فقتل وأسر الآلاف من المشاة الأمريكيين. عندها استشعر الحلفاء خطورة الموقف، فرفض الجنرال الأمريكي الذي كان يقود قوات الحلفاء المتحاصرة في باستون الاستسلام، وعمل على إشغال القوات الألمانية باشتباكات متفرقة إلى حين وصول المؤازرات من الجبهة الغربية. في المقابل أدرك الألمان أن الحلفاء في باستون يريدون كسب الوقت من خلال معارك صغيرة، فأبقوا على وحدات عسكرية تحاصر باستون وتوجهوا نحو أنتويرب ضمن الخطة المحددة في خلق ثغرة تفصل قوات الحلفاء إلى نصفين وتقطع الإمداد عنهم. وفي 3 يناير عام 1945 بدأ الحلفاء هجماتهم المضادة لدحر الألمان في معركة الثغرة، مستفيدين من فقدان عنصر المفاجأة الذي كان لصالح الألمان في الأيام الأولى، وكذلك مستغلين تحسن الأحوال الجوية لتقوم قواتهم الجوية المتفوقة بدورها الحيوي في الإسناد الجوي لقوات الحلفاء. حاول الألمان القيام بضربة جوية مركزة لكسر التفوق الجوي للحلفاء، فقصفوا معظم مطاراتهم القريبة من الجبهة ونجحوا في تدمير المئات من طائرات الحلفاء على الأرض، لكن بمقابل باهظ، وهو خسارة أكثر من 200 طائرة ألمانية، وهو ما مثل ضربة فادحة للجهود الألمانية الجوية، إذ شحت الموارد الألمانية وخرجت الكثير من المصانع الحربية من العمل نتيجة ضربات الحلفاء، وأصبح من الصعوبة تعويض ما يفقد. بين 8 و16 من يناير ضغطت قوات الحلفاء بشدة على الثغرة الألمانية من كافة الجهات، فأخذت الثغرة تتقلص بوتيرة متسارعة، وأيقن الألمان أن مواصلة تلك المعركة الخاسرة هو انتحار مجاني، فبدأوا بالانسحاب تدريجيا بشكل فني بما تبقى من قواتهم حتى لا يمكن الحلفاء من ظهورهم، ونجحوا إلى حد كبير في تحقيق ذلك. وبحلول يوم 25 من يناير كانت القوات الألمانية قد تراجعت إلى خطوط ما قبل هجوم الأردين، وأعادت قوات الحلفاء تموضعها في المناطق التي خسرتها خلال الهجوم، وعززت قواتها ودفاعاتها على المحاور التي قد يشن الألمان فيها هجومات مماثلة. الخسائر.
خسر الحلفاء نحو 108,000 مقاتل بين قتيل وجريح وأسير ومفقود، وهو أعلى رقم خسروه خلال معركة واحدة وعلى جبهة واحدة في الحرب العالمية الثانية. منهم 88,000 جندي أمريكي. كما خسرت الولايات المتحدة نخبة قوتها فيما يعرف بمذبحة مالميدي، والتي راح ضحيتها 19,000 جندي أمريكي، بالإضافة إلى آلاف الدبابات وقطع المدفعية وأكثر من 200 طائرة مقاتلة. بينما خسر الألمان نحو 120,000 جندي، منها 8 فرق عسكرية من قوات فافن SS أو ما يعرف بالجناح العسكري للحزب النازي، والذي كان يعتبر رأس الحرب والقوة الخاصة بهتلر إبان الحرب العالمية الثانية. كما خسرت ألمانيا نحو 300 طائرة مقاتلة ونحو 60% من عتادها الذي شارك في معركة الثغرة. نتائجها: انتهت واحدة من أضخم معارك التاريخ الحديث وأكثرها دموية، ورغم أن نسبة نجاح الهجوم النازي كانت ضئيلة للغاية، إلا أنها كانت خطة تستحق المغامرة، انتهت بما هو متوقع وليس بما هو مرجو. انتصر الحلفاء وعززوا قواتهم في أوروبا في الوقت الذي ازدادت فيه ألمانيا النازية ضعفا لما تكبدته من خسائر في العتاد والأفراد، دون مقدرتها على الإنتاج العسكري والتعويض. فكانت معركة الثغرة الشعرة التي قصمت ظهر هتلر والبوامة العريضة لتوغل الحلفاء وهزيمة ألمانيا. وأنت عزيزي المشاهد، هل كان قرار الهجوم الألماني صائبا؟ ولو حققت ألمانيا غايتها من الهجوم، هل كانت لتتغير نتائج الحرب العالمية الثانية؟ وفي نهاية حلقتنا مشاهدينا الكرام، إذا أعجبكم الفيديو لا تنسوا دعمنا بالضغط على زر لايك والاشتراك في القناة وتفعيل زر التنبيهات ليصلكم جديدنا إن شاء الله.